السلام عليكم، مساء الخير عليكم. معكم في العادة أخوكم طار الماصو. العمل وال travail والخدمة، وهبوا بنا إلى العمل يا شباب. هيا شباب، اليوم أنا درنا فيديو، هذا فيديو توضيحي برك. مناه درت فيديو المرة اللي فاتت الدوش هذا اللي راني قاعد نخدم فيه، لقيت les commentaires بزاف. ثم الصفحة القديمة راحت لي، راني في صفحة جديدة. كاين ناس بزاف ما همش عارفين الخدمة وما همش عارفيني أنا. على هذه قاعدين يهضروا كيف تركب faïence على jour، واحد يقول لك يطلق، وواحد يقول لك ما تصلحش، كل واحد واش قاعد يهضر. mais يقول لك لازم تلباس ولا لازم السقيل ولا لازم dressage. خاوتي، ال dressage تاع ال faïence، كي تدريسي الحيط، قبل ما نهضروا على ال dressage، تعود الحيط يا jour واقف niveau، واقف niveau مريقل، شعره حيط مريقل، علاه تدريسيه؟ السلام عليكم، مساء راح تقول لي خطره اخرى كون مول الدار يحب يعاود faïence وكي نحي faïence يتكسر لي jour. هذه راني معاك فيها، كي جيت نحي faïence يتكسر لي jour، تما ودريسيه. كي تنحي ال faïence تما ودريسيه. انا راني من 98 وانا نخدم، مازال بالكش كاين واحد ولا زوج برك اللي خدمت لهم وعاودوا ال faïence. اللي نخدم له يقعد عايش في دارو هكاك حتى يدي ربي امانته. قليل اللي راهو يعاود في ال faïence. اللي يخدم دار مرة واحدة ما يعاودهاش. بالعكس، هكذا على ال jour راهو يجي اصح كي تخدم قعد يا jour niveau. اما كي dressage تاعو يجي غالي باه تدريسي انت الحيط كي يكون معوج تدريسيه راهو يسقام شويه. باه تدريسيه niveau وديرلو les repères وهذاك راهو يسقام باه تخدمو على les normes. اما تاع باه تخمج الحيط بال ciment برك وتدوموندي دراهم، هذه حكاية واحدة اخرى. حنا نهضروا على كار الخدمة ونهضروا على فن الخدمة. انا كي نقول لك خدم على jour متهني، بصح كي تضامي مليح وكون الحيوط يكونوا niveau. انا خادمين من ça fait longtemps، رانا عندنا فيديوهات راه من 2018، 2017، 2019، اليومين هذا ماليهم ساكنين ولاباس عليهم، ما يتحرك ما والو. هذه الانسان كعود ما عندوش معلومة يسقسي يستفاد. قال له فلان راح نسقسيك كي تصلح ما تصلحش، على واه خدمتو هكا. الانسان يدي معلومة وبربي ان شاء الله قريب يوجد الدوش هذا، ودوك تلقاوه في القناه، تلقاوه في اليوتيوب ولا هنا في فيسبوك ولا في تيك توك ولا، وراح تستفادوا منه. رانا خدمناه بربي ان شاء الله بال faïence الكبير هذا céramique. Voilà، هنا هذه بلاصة ال machine à laver، جبدنا لها la chape. اليوم انا كملنا ال faïence تاع الحيوط. راهو عادي تخدموا فوق ال brique، يكونوا ال briques niveau. ما تنساو j'aime و commentaire و partager وسلام.